الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وبعد، في هذه الحلقة أتناول بمشيئة الله عز وجل تتمة بيان صفات وأخلاق المؤهلين لحمل راية التغيير والإصلاح والتجديد، المؤهلين للخروج بالأمة من أزمتها المعاصرة. أقول وبالله التوفيق. إن الإصلاح، إن تجديد أمر الدين، تحقيق أهداف الدين يحتاج ولا شك إلى فئة صادقة موفقة من المصلحين في كل قطر إسلامي، يعملون صفا واحدا كالبنيان المرصوص على قلب رجل واحد من أجل نصرة دين الله وإعلاء راية الإسلام. هؤلاء المصلحين لهم صفات ومؤهلات تؤهلهم لحمل هذه الأمانة العظيمة. تناولت في الحلقة السابقة صفات يرثونها من أخلاق النبي عليه الصلاة والسلام، وصفات وأخلاق يرثونها من الصحب الكرام رضي الله عنهم، وصفات يرثونها من حزب الله المؤهل من الله عز وجل بالغلبة والفلاح، وصفات تؤهلهم للنصر والتغيير والنجاح والتمكين. أتناول بمشيئة الله عز وجل في هذه الحلقة المؤهلات العلمية والعملية والأخلاقية لهؤلاء، تلك المؤهلات التي تسمح لهم بالإحاطة الصحيحة الراسخة بجوانب الدين العلمية والعملية والأخلاقية. أهل الإصلاح، أهل التجديد الإسلامي، لابد وأن تكون لهم مؤهلات علمية تسمح لهم بفهم العقيدة وأصول الدين على مناهج المذاهب المتخصصة المعبرة عن جماعة النجاة، السادة الأثرية والسادة الأشعرية والسادة الماتريدية. لابد أن يكونوا مؤهلين لفهم تخصصات هؤلاء، لأنهم هم الذين ضبطوا جوانب العقيدة، جوانب الإلهيات، جوانب علم التقديس وقواعد التنزيه، جوانب النبوات، جوانب السمعيات. أيضا ينبغي أن تكون لهم مؤهلات علمية تسمح لهم بالإحاطة بالفقه والأحكام الشرعية على مناهج المذاهب الفقهية الأربعة المتخصصة في علم الفقه. ينبغي كذلك أن تكون لهم المؤهلات الأخلاقية التي تسمح لهم بمعرفة أخلاق المقربين، بمعرفة منازل ومدارج السالكين إلى مرضاة رب العالمين، ومعرفة تزكية العارفين والربانيين. يبقى إذن ينبغي أن تكون المؤهلات العلمية تسمح لهم باستيعاب العقيدة، وتسمح لهم بالاجتهاد في القضايا والنوازل وفق أصول الشرع الحنيف، وتسمح لهم بالتزكية ووراثة أخلاق وأحوال وتزكية النبي صلى الله عليه وسلم. وينبغي أن تكون لهم المؤهلات العلمية والعملية التي تسمح لهم بتحديد التحديد الصحيح والدقيق لملامح الطريق نحو الخروج من الأزمة الإسلامية المعاصرة، ومن ثم السير نحو الإصلاح ونحو تجديد أمر الدين. أهل الإصلاح ينبغي أن تكون مؤهلاتهم العلمية تسمح لهم أيضا بالفهم الصحيح لرسالة دين الإسلام العملية على أرض الله عز وجل وبين عباده أجمعين. لا شك أنهم يفهمون رسالة الإسلام على أنها رسالة عملية واقعية عالمية ربانية عظيمة، يجب أن تنشر الإسلام بين الناس جميعا. الرسالة الإسلامية لابد أن تنتشر وأن تصل إلى جميع الناس، ويجب أن تمتد حتى تصل صحيحة إلى كل البشر في مشارق الأرض ومغاربها. رسالة ربانية عظيمة
ينبغي أن تنشر وأن يدعى إليها، لأن النبي صلى الله عليه وسلم خاتم الأنبياء والمرسلين، لا نبي بعده ولا رسول، ودين الإسلام الذي جاء به النبي صلى الله عليه وسلم من عند الله هو الناسخ لجميع الأديان المحرفة من قبله والتي حرفها أهلها، هو الناسخ وهو المهيمن وهو الدين المعتبر عند الله، ولا يقبل الله من العباد بعد بعثة النبي صلى الله عليه وسلم وإلى قيام الساعة دينا سواه، ومن يبتغي غير الإسلام دينا فلن يقبل منه وهو في الآخرة من الخاسرين. لذلك حمل أمانة نشر رسالة الدين وإبلاغها إلى الناس كافة مسؤولية تقع على عاتق أمة النبي صلى الله عليه وسلم، حتى تعذر الأمة جمعاء في تبليغ الرسالة وتقيم حجة التبليغ. قال تعالى: قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني. الدعوة إلى الله على بصيرة وفهم ووعي وإدراك لأصول الدين وفروع الدين وأركان الدين ومبادئ الدين وأخلاق الدين، البصيرة في الدين. قال تعالى: كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله. وقال تعالى: ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون. أهل التجديد أهل الإصلاح هم أولى الناس بحمل أمانة الدعوة إلى الله والحزب على الدين ونشر الدين وتبليغه إلى الناس أجمعين. أيضا أهل الإصلاح يعرفون أن من أهم خصائص الرسالة الإسلامية أنها رسالة لها مبادئ لابد وأن تظهر على الأرض، لها شرائع لابد وأن تطبق، لها شعائر لابد وأن تعظم، لها أركان لابد وأن تقام. وبالتالي لابد من الدعوة إلى الله، لابد من الحزب على الدين والأمر بكل معروف من معروف الدين والنهي عن كل منكر، حتى نحفظ على المسلمين دينهم وحتى ننشر دين الله عز وجل. ولذلك قال تعالى: الذين إن مكناهم في الأرض أقاموا الصلاة وآتوا الزكاة وأمروا بالمعروف ونهوا عن المنكر ولله عاقبة الأمور. أهل الإصلاح يفهمون أن من أخص خصائص الرسالة الإسلامية أنها عقائد لابد وأن تعتقد وأن تصان، وشرائع لابد وأن تطبق، وأخلاق لابد وأن تعم وتنتشر، أخلاق العفاف والبر والتقوى والصلاح. عقائد الإسلام، عقائد التوحيد الخالص. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. عقائد الوضوح: قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين. عقائد تقوم على الأركان الستة العظيمة التي جاء بها حديث النبي صلى الله عليه وسلم: أن تؤمن بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر وتؤمن بالقدر خيره وشره، والحديث أخرجه مسلم. يبقى عقائد لابد وأن تعتقد، عقائد لابد وأن تصان، وشرائع لابد وأن تطبق، شرائع حسنة. دين الله عز وجل شرائع تتناول كل مظاهر الحياة، شرائع تنظم كل معاملات المسلمين، وشرائع حسنة عظيمة تراعي مصالح العباد الحقيقية وتضمن لهم النجاح والفلاح في الدارين الأولى والآخرة. رسالة أخلاق عظيمة، آداب كريمة، تزكية عالية جاءت بها هذه الرسالة. النبي عليه الصلاة والسلام لما امتدحه الله عز وجل امتدحه بالأخلاق: وإنك لعلى خلق عظيم. والنبي عليه الصلاة والسلام حصر الرسالة في الأخلاق: إنما بعثت لأتمم مكارم الأخلاق. أهل الإصلاح يعرفون هذه المعاني ويسيرون نحو تطبيقها وتحقيقها بصدق وعزم وإخلاص وتفاني، دعوة إلى الله وتربية وبناء على الدعوة بالتربية والتعليم والتزكية
والحزب على الدين بالأمر بالمعروف والنهي عن المنكر والتضحية والتفاني والجهاد من أجل هذا الدين. في مجال الدعوة يمتثلون قول المولى تبارك وتعالى: قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين. ويمتثلون قول الله عز وجل: الذين يبلغون رسالات الله ويخشونه ولا يخشون أحدا إلا الله وكفى بالله حسيبا. ويمتثلون قول المولى تبارك وتعالى: ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. ويمتثلون قول النبي صلى الله عليه وسلم: لأن يهدي الله بك رجلا واحدا خير لك من أن يكون لك حمر النعم. هذا في مجال الدعوة. في مجال التربية والتزكية والبناء على الدعوة يمتثلون قول المولى تبارك وتعالى: واصبر نفسك مع الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي يريدون وجهه ولا تعد عيناك عنهم. يمتثلون قول الله عز وجل: ولا تطرد الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي يريدون وجهه. في مجال الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر يمتثلون قول الله عز وجل: ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون. ويمتثلون قول الله عز وجل: كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله. ويمتثلون قول الله عز وجل: والمؤمنون والمؤمنات بعضهم أولياء بعض يأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر. وقول النبي صلى الله عليه وسلم: من رأى منكم منكرا فليغيره بيده فإن لم يستطع فبلسانه فإن لم يستطع فبقلبه وذلك أضعف الإيمان. والحديث أخرجه مسلم. في مجال الإعداد: وأعدوا لهم ما استطعتم من قوة ومن رباط الخيل ترهبون به عدو الله وعدوكم وآخرين من دونهم لا تعلمونهم الله يعلمهم. في مجال الجهاد في سبيل الله يمتثلون قول الله عز وجل: انفروا خفافا وثقالا وجاهدوا بأموالكم وأنفسكم في سبيل الله ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. يمتثلون قول الله عز وجل: يا أيها الذين آمنوا ما لكم إذا قيل لكم انفروا في سبيل الله اثاقلتم إلى الأرض أرضيتم بالحياة الدنيا من الآخرة فما متاع الحياة الدنيا في الآخرة إلا قليل إلا تنفروا يعذبكم عذابا أليما ويستبدل قوما غيركم ولا تضروه شيئا والله على كل شيء قدير. يمتثلون قول الله عز وجل: قل إن كان آباؤكم وأبناؤكم وإخوانكم وأزواجكم وعشيرتكم وأموال اقترفتموها وتجارة تخشون كسادها ومساكن ترضونها أحب إليكم من الله ورسوله وجهاد في سبيله فتربصوا حتى يأتي الله بأمره والله لا يهدي القوم الفاسقين. يمتثلون قول الله عز وجل: إن الله اشترى من المؤمنين أنفسهم وأموالهم بأن لهم الجنة يقاتلون في سبيل الله فيقتلون ويقتلون. إن الله اشترى من المؤمنين أنفسهم وأموالهم بأن لهم الجنة يقاتلون في سبيل الله فيقتلون ويقتلون وعدا عليه حقا في التوراة والإنجيل والقرآن ومن أوفى بعهده من الله فاستبشروا ببيعكم الذي بايعتم به وذلك هو الفوز العظيم. في مجال العمل لدين الله يمتثلون قول الله عز وجل: وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان واتقوا الله إن الله شديد العقاب. يمتثلون قول الله عز وجل: واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا. يمتثلون قول الله عز وجل: إن الله يحب الذين يقاتلون في سبيله صفا
كأنه بنيان مرصوص. يمتثلون قول الله عز وجل: وأطيعوا الله ورسوله ولا تنازعوا فتفشلوا وتذهب ريحكم واصبروا إن الله مع الصابرين. يمتثلون قول النبي عليه الصلاة والسلام: المؤمن للمؤمن كالبنيان يشد بعضه بعضا، والحديث متفق عليه. أيضا أهل الإصلاح هم أهل فهم للواقع الإسلامي الحالي، فهم للواقع وفهم للطرق السديدة لإصلاح الواقع. يعرفون غربة الدين والطريق السديد إلى تجديد أمر الدين، يعرفون حال عامة المسلمين والطريق السديد إلى تجديد الإسلام في قلوبهم وجوارحهم، يعرفون حال أعداء الدين والطريق الصحيح إلى إفشال مخططاتهم. يبقى إذن هم أهل فقه الواقع وهم أهل الفقه العملي لدين الله، يعرفون أهداف رسالة الدين ويعرفون الوسائل الصحيحة لتحقيق الأهداف، يعرفون كيف يكون الاقتداء بمنهج النبي صلى الله عليه وسلم العملي في العمل والنصرة لدين الله عز وجل، يعرفون سنن التغيير والتجديد، يعرفون سنن الفلاح والنجاح، يعرفون سنن النصر والتمكين، ويسيرون نحو استحقاقها واستيفاء شروطها، لأنهم يعلمون أنها لا تجامل أحدا. لن تجد لسنة الله تبديلا ولن تجد لسنة الله تحويلا. أهل الإصلاح يعلمون أن طريق العمل، طريق الإصلاح، طريق طويل وشاق، وهذا الطريق يحتاج إلى صدق وإخلاص ويقين وصبر وعدم تعجل لقطف الثمرة، وإن قطف الثمرة النتائج إلى الله، هم لا يرجون النتائج، هم يريدون الاصطفاء، متمثلين قول الله عز وجل في حال الصحابة: من المؤمنين رجال صدقوا ما عاهدوا الله عليه، الشهادة، فمنهم من قضى نحبه ومنهم من ينتظر، إنما النتائج إلى الله عز وجل يرثها لمن يشاء. يعلمون أهل الإصلاح يعلمون أن بداية العمل لابد من جمع القائمين على العمل الإسلامي على كلمة واحدة وعلى معتقد واحد وعلى منهجية علمية واحدة صحيحة، ثم بعد ذلك توثيق عرى التعاون فيما بينهم، الاجتماع على منهاج صحيح يجمع المسلمين على فهم صحيح لدين الإسلام وإحاطة صحيحة بعلومه وعمل متكامل جاد من أجل نصرته. هذا المنهاج ينبغي أن يكون أو هذا المنهاج يتمثل في العودة إلى المذهبية العلمية التي حبى الله عز وجل بها أهل السنة والجماعة الناجية، المذهبية العلمية التي تأصلت على مر عصور الإسلام لأهل النجاة، متمثلة في مدارسها ومذاهبها المتخصصة، اعتماد مبدأ الرد إلى الكتاب والسنة بفهم هذه المذاهب، كل في مجال تخصصه، ولا ينبئك مثل خبير، فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون. هؤلاء أهل الخبرة وأهل التخصص وأهل الاستنباط والاجتهاد، ولو ردوه إلى الرسول وإلى أولي الأمر منهم لعلمه الذين يستنبطونه منهم. يبقى لابد أن تكون للمسلمين مرجعية علمية معروفة محددة تفض النزاع عند الاختلاف، ما اتفقت عليه تلك المذاهب المتخصصة نأخذ به، وما وسعهم من الاختلاف فيسعنا لأن هم أدرى بأسباب الاختلاف. يبقى ينبغي أن تكون هناك المرجعية، نتفرغ للعمل، لأن هؤلاء سدوا عنا ثغر العلم والتخصص العلمي. يبقى لا تضيع الأوقات ولا تتشتت الأذهان بسبب ضياع مرجعية أصلية أكرم الله عز وجل الأمة بها. أهل الإصلاح يعلمون ذلك، وأهل الإصلاح يعلمون أنه بعد الاجتماع على هذه المنهجية السديدة ينبغي أن السير بالقائمين على العمل الإسلامي نحو التكامل، نحو التآلف، نحو التعاون على البر والتقوى، نحو علاج أسباب الخلاف والشقاق والنزاع، يبقى نحو وصل الحلقات المفقودة بسبب فقد بعض العلوم
وبالتالي نصل إلى صف متآلف متكامل متوافق متحاب متآخي على قلب رجل واحد يعمل لدين الله، دعوة إلى الله وبناء على الدعوة وحزب على دين الله عز وجل ونشر العلوم الدين الراسخة ومبادئه وأخلاقه وتزكيته على بصيرة. قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة. أهل الإصلاح يعلمون أن العمل ينبغي أن يكون وفق الإمكانات المتاحة والظروف المحيطة، لا يكلف الله نفسا إلا وسعها، ما لا يدرك كله لا يترك جله، ولا ينبغي المجازفة بأهل الإسلام. المسلم إذا عجز عن الإتيان بأمر فلا يعني تركه بالكلية، ولا يعني تحميله ما لا يطيق. الله عز وجل يقول وأعدوا لهم ما استطعتم، ويقول فاتقوا الله ما استطعتم، ويقول لا يكلف الله نفسا إلا وسعها. القضية إنما تكمن في البصيرة في الدين والإخلاص والجد والتفاني من أجل نصرة دين الله عز وجل، ومن أجل العمل من أجل هذا الدين القيم. ذلك الدين القيم ولكن أكثر الناس لا يعلمون. إلى هنا أكون بحمد الله عز وجل وصلت إلى نهاية هذه الحلقة، وإلى حلقة مقبلة أستودعكم الله وأستغفر الله لي ولكم، وأصلي وأسلم على النبي الكريم وآله وصحبه أجمعين، وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.